بيت من الشعر أذهلني بروعته. توسد القلب منذ أن خطه القلم. أضحى شعاري وحفزني لإكرامه. 20 بيتا لها من مثله حكم. لا تشكل الناس جرحا أنت صاحبه. لا يؤلم الجرح إلا من به ألم. شكواك للناس يا ابن الناس منقصة. ومن من الناس صاح ما به سقم. فالهم كالسيل والأمراض ذاخرة. حمر الدلائل مهما أهلها كتموا. فإن شكوت لمن طاب الزمان له. عيناك تغلي ومن تشكو له صنم. وإن شكوت لمن شكواك تسعده. أضفت جرحا بجرحك اسمه الندم. هل المواساة يوما حررت وطنا؟ أم التعازي بديلا إنه هو العلم؟ من يندب الحظ يطفئ عين همته. لا عين للحظ إن لم تبصر الهمم. كم خاب ظني بمن أهديته ثقتي. فأجبرتني على هجرانه الهمم. كم سرت جسرا لمن أحببته فمشى على ضلوعي وكم زلت به قدم. فداس قلبي وكان القلب منزله. فما وفاء لخل ما له قيم. فما وفاء لخل ما له قيم. لليأس ثوبي ولا الأمراض تكسرني. لليأس ثوبي ولا الأمراض تحزنني. وجرحي عنيد بلسع النار يلتئم. اشرب دموعك واجرع مرها عسلا. يغزو الشموع حريقا وهي تبتسم. والجم همومك واسرق زهرها فرصا. وانهض كسيف إذ الأنصات تلتحم. عدالة الأرض منذ أن خلقت مزيفة. والعدل بالأرض لا عدل ولا ذمم. فالخير حمل وديع طيب قلق. والشر ذنب خبيث ماكر نهم. بيت من الشعر بروعته أذهلني.